اذا كنت حاب تشري برطمان في تونس الكبرى pour investissement باش تكري، اما بعد وضيعت برشا وقت وما خلطت لحد شيء، احنا خدمنا الخدمة الكل و les architectes نتاعنا شافوا البرطمانات الموجودين في ال marché الكل، في البلايص الباهيه bien sûr، واختاروا لكم احسن ما فما. donc احنا توا عندنا حاجات حاضرين تنجم تشريهم تو تو، باش تعمل visite تعدى تشري على روحك من غير حتى تليفون زايد ولا حتى visite زايده. اول حاجه، احنا عندنا ال base de données نتاع العقارات اللي قاعدين يتباعوا في تونس الكل. ياخذوا les annonces من les sites d'annonces كبار الكل، plus ال marketplace تاع فيسبوك، donc ما يفوتنا حتى شيء. وبعد les architectes يعملوا sélection نتاعهم، كان فما information ناقصه ناخذوها ونحيو اللي فيه المشاكل هذه الكل. وهيك كنكونوا صفينا ال marché الكل، ولاو عندنا زوز ليستات: ليستا نتاع les appartements éliminés وتعرفوا سبب علاش، والليستا الثانية نتاع البرتمانات اللي باش يمشي يشوفهم l'architecte ويصور لكم، يعطيكم l'avis نتاعو اللي باش تلقاوه مع كل برتمان اختاره لكم. وهكا عندك ليستا نتاع برتمانات validés et approuvés par nos experts. ما قعد لك كان تمشي تعمل visite نتاعك وتختار. هذيك علاش سمينا service هذايا Big Datis Ready to Buy. بعد تحب ترجع لنا نعاونوك في négociation، في les procédures juridiques و administratives و avantages fiscaux، مرحبا. donc اذا كنت تحبوا حاجات حاضرين يتشريو تو تو، كلمونا.